السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الأعزاء. في إطار استعدادات الفروض الثانية للمستوى الرابع ابتدائي، هذا النهار هذا غادي نشوفوا فرض اللغة الفرنسية. فهاد الفرض إن شاء الله غنشوفوا أكتيفيتي دو ليكتور، غنشوفوا الغرامير، غنشوفوا الكونجوغيزون، غنشوفوا لورتوغراف، غنشوفوا لا برودكسيون إكريت. على بركة الله نبداو بهذا النص هذا. نبداو. La cérémonie du henna est un événement très spécial dans la culture marocaine. Selon la tradition, il se tient la semaine ou le jour précédent la nuit de noces. La cérémonie, réservée uniquement aux femmes, se déroule toujours le soir au domicile des parents de la future épouse. En se faisant ainsi tatouer sur les mains et les pieds, la future mariée indique à ses prétendants que son cœur est à jamais pris. Durant la cérémonie, la future mariée se voit offrir plusieurs cadeaux, dont du sucre représentant le bonheur, 10 œufs pour le changement de vie qui attend la fiancée, et 10 pièces d'un centime qui représentent la prospérité. Selon les coutumes, tous ces cadeaux ne sont présentés à la mariée qu'à la fin du repas. هذا النص هذا كما كتشوفوا كيتحدث على حفل الحناء اللي كيدار في منزل ديال العروسه، يعني احتفالا بالزواج ديالها. وهاد التيم هادي راه عندكم في اللغه الفرنسيه، راه تكونوا قريتوها. المهم غنبداو بالاسئله ديال لا كومبريونسيون. لي et souligne le titre qui convient. هنا نطلب منك الأستاذ تقرأ هاد لي تيتر اللي غيعطيك وغتسوليني، يعني غتسطر على العنوان اللي كيناسب هاد النص هذا. عندي العنوان الأول لا سيريموني دي حنة. العنوان الثاني لو مارياج au Maroc. العنوان الثالث لو مارياج دو ما كوزين. هنا العنوان الأول لا سيريموني دو حنة يعني حفل الحناء. العنوان الثاني لو مارياج او ماروك يعني الزواج في المغرب. العنوان الثالث زواج بنت أختي ولا بنت عمي ولا يعني شي وحده من العائله ديالك. الجواب الصحيح كما شفتوا في النص، راه غير من النص ممكن تخرجوا. النص كيبدا بلا سيريموني دي حنة، يعني انسب عنوان هو لا سيريموني دي حنة. نشوفوا السؤال الثاني لا دوزيام كيسيون. لي اي سولين لا فراز دو تكست، يعني قرا وسطر على لا فراز الجمله ديال النص دو تكست. لا فيتور ماريي سو فوا اوفرير بليزيور كادو. هذا السؤال هذا ساهل، يعني يكفي تشوف تقرا الجمله وتبحث عليها في النص. Le henna représentant le bonheur. La cérémonie réservée uniquement aux hommes. كما كتشوفوا هنا la future mariée se voit offrir plusieurs cadeaux. إذن la phrase أو الجملة الصحيحة هي الجملة الأولى. La future mariée se voit offrir plusieurs cadeaux. هادو أسئلة كيكونوا بساطين، يعني الواحد ممكن يجاوب عليهم غير من خلال النص. واخا ما تفهمش النص غير تقلب في داخل النص غادي تلقى الجواب. نشوفوا لا troisième question. Où se déroule la cérémonie. كما قلت لكم ديما كنقلب على النص. هنا عندي où أين se déroule يعني تجرى أو تقام الحفلة لا سيريموني. نقلب على هذا لو فيرب se déroule dans le texte. غنجي لو تكست وغادي نلقى هنا la cérémonie réservée uniquement aux femmes se déroule toujours le soir. حنا ما كنسولوش على الوقت، كنسولو على المكان au domicile des parents، يعني تجرى في منزل الأهل، يعني في منزل الأب والأم. يعني هنا عندي إذا الجواب غيكون la cérémonie se déroule au بلا ما نكتب domicile des parents. صافي يكون الجواب صحيح. غنجيو للسؤال رقم 4 quatrième question.
Que représente le sucre? Que représente le sucre? ماذا يمثل السكر؟ يعني هذاك السكر اللي كيتعطى العروسة ماذا يمثل؟ قال لك كوش لا بون ريبونس. كوش يعني ضع علامة في لاكاز ديال لا بون ريبونس ديال الجواب الصحيح. واش كيمثل لو بونور يعني السعادة، واش كيمثل لو شونجمون دو في يعني تغير الحياة، ولا كيمثل لا بروسبريتي يعني الثراء؟ هاد السؤال هذا الجواب ديالو كاين في لو تيكست. كنقلب على لو سكر هنا كما قلت لكم غنجيو sucre du sucre représentant le bonheur. إذا الجواب الصحيح هو لو بونور. يعني الله يرضي عليكم بحال هاد الأسئلة الأجوبة ديالهم كيكونوا داخل النص، يعني ما نحاولش يعني غير ركز شوية وغادي نجاوب. واخا ما نفهمش النص نقلب أنا غير على السؤال، كما قلت لكم في الفيديوهات الأخرين بأن فهم السؤال هو نصف الجواب. دابا غنتقلوا للغرامير. السؤال الأول première question entoure les déterminants. بالنسبة لي ديتيرمينون كما غنشرح لكم هنا، لي ديتيرمينون كيكونوا إما لي زارتيكل ولا لي زادجيكتيف، لي زارتيكل و لي زادجيكتيف. دابا نتوما اللي كيهمكم هو لي زارتيكل. هاد الساعة من بعد هذا غتعرفوا على لي ديتيرمينون ادجيكتيف. هاد لي زارتيكل كاين لي زارتيكل ديفيني و لي زارتيكل انديفيني. هاد لي زارتيكل ديفيني و لي زارتيكل انديفيني، وكاين لي زارتيكل اخرين لي زارتيكل كونتراكتي و زارتيكل بريباراتيف. بالنسبه لي زارتيكل ديفيني يعني هادو هما اللي نتوما مطالبين بهم. كاين لو كنقولها الماسكولين، لا فيمينان، ان ابوستروف كنكتبها مع لو نون كي كومونس باغ اون فويال، يعني كيبدا بون فويال بحال او ولا او ولا اي ولا اش ولا او. لي بالنسبه للبلوريال يعني سوا فيمينان سوا ماسكولين. هنا لي زارتيكل انديفيني ان اون دي. ان كنقولوها الماسكولين سينغولير، اون فيمينان سينغولير، دي كنقولوها الماسكولين والفيمينان بلوريال. وكاين لي زارتيكل كونتراكتي بحال او وبحال هذه او هي الو، وعندي او نيت هي الي. صافي هادو كيتسموا هما لي زارتيكل ديفيني كونتراكتي، ولي زارتيكل الاخرين مازال دابا تشوفوهم ان شاء الله. نبداو هنا اونتور لي ديتيرمينون، يعني كيما شفتوا الشرح تبعتوا معايا الشرح غيجي الجواب ديال هذا السؤال سهل. اونتور يعني اونتور هي احيط بخط. ديما نفهم السؤال اونتور ديتيرمينون، احيط بخط لي ديتيرمينون. نبداو لا سيريموني. لا هذا ديتيرمينون، هذا ارتيكل ديفيني ريزيرفي انيكمون او فام، هذا كما قلت لكم ارتيكل كونتراكتي. Se déroule toujours le soir, le article défini au article contracté au domicile des parents, article indéfini. De là هذا ممكن هما لي زارتيكل اللي قلت لكم الاخرين، ممكن ندور على دو لا كامله ولا ممكن ندور غير على لا، يعني بجوجهم يتحسبوا لك صحاحين. لي زارتيكل هنا لا او لو او دي لا ولا دو لا بجوجهم صحاحين. مفهوم؟ غندوزو لا دوزيام كيستيون. écrit un déterminant devant chaque nom. هاد لي نون هادو خاصهم دي ديتيرمينون. انت كيبقى لك الاختيار كما قلت لك ما بين هاد لي ديتيرمينون، ما بين لو لا الابوستروف لي ان اون دي. يعني اي ارتيكل اختاريتي من هنا راه صحيح. شكون اللي كيحدد فيهم غير واش ماسكولين singulier ولا féminin singulier ولا masculin pluriel ولا féminin pluriel، يعني واش مفرد مذكر ولا مفرد مؤنث، واش
واش جمع مذكر ولا جمع مؤنث. يعني بالنسبة للجمع ساهل، كتختار إما لي إما دي. يعني إن فوا كتلقى اس على فان ديال لو نون، يعني في هذاك الاسم كتلقى في الاخر ديالو اس، كنعمل إما لي إما دي. مثلا عندي هنا إكس، هذا بلوريال، هذا سي ان نون بلوريال. إذا إما ندير لي صحيحة ولا ندير دي. دي غاتو صحيحة ولا لي غاتو، اللي اختاريتي نتا. غنجيو هنا في، هاد في سي ان نون فيمينا، يعني اسم مؤنث. إما ندير ليه لا صحيحة ولا اون. غنجي بيجو سي ان نون ماسكولين، يعني اسم مذكر. إما نعمل له لو ولا ان. مارياج، هذا سي ان نون مالو بلوريال. ها هي لو سيت ديال بلوريال هنا كيما هنا. إما نعمل لي إما دي، يعني كتختار وحده فيهم. اللي درتيها راها صحيحه. درتي دي صحيحه، درتي لي صحيحه، درتي اون صحيحه، درتي لا صحيحه، درتي ان صحيحه، درتي لو صحيحه. دي ولا لي. دابا غادي ندوزو للسؤال رقم 3، troisième question. Coche les bonnes cases pour chaque mot. coche يعني ضع علامة، les bonnes cases في الخانة الصحيحة، لكل pour chaque mot، لكل اسم. عندي هنا نشوفوا بعدا هذا لو طابلو هذا نفهموه. يعني قبل ما نبدا في اي طابلو خصني نشوف لي كولون ديالو ولي لين ديالو، كنشوف الخانات ديالو اشنو فيهم. عندي ماسكولين يعني مذكر، فيمينا يعني مؤنث، سينغوليي يعني شنو هي سينغوليي يعني مفرد، بلوريال يعني جمع. يعني هنا غتشوف، غتحدد اولا بعدا واش لو نون واش ماسكولين ولا فيمينا، وتحدد واش مفرد ولا مذكر. يعني غادي دير جوج ديال الخانات. يعني ردوا بالكم هنا، يعني غدير جوج ديال الخانات اللي غتكوشيهم، يعني جوج العلامات غادي دير. نبداو مثلا بون بورت. اون بورت فيمينا ولا ماسكولين. اون فوا نشوف اون كما شرحت لكم قبيله، اون هذا ارتيكل انديفيني كنستعملو مع من؟ مع لي نون فيمينا، كنستعملو مع الاسماء المؤنثه. اذا كندير العلامه في فيمينا. وهاد لارتيكل انديفيني هو كنستعملو مع لو نون، كنستعملو مع الاسم المفرد. مفهوم؟ يعني غندير جوج ديال العلامات. غنجي هنا دي زونفون. دي قلنا كنستعملوها مع الفيمينا ومع الماسكولين. حنا كنرجعو هاد اونفون كنرجعوها للمذكر، هي ان اونفون. اذا هذا سي ان نون مالو ماسكولين. دابا نشوف هو سينغولي ولا بلوريال. اين فوا يعني غير تشوف دي اعرف بانه بلوريال. نجيو ان كرايون. هذا ارتيكل انديفيني كنستعملوه مع الاسم المذكر، المفرد يعني سينغولي. لي كادو سي ان ارتيكل ديفيني كنستعملوه مع المؤنث ومع المذكر اللي كيكون في الجمع. هانا بعدا جاوبت الجواب الاول. دابا كنرجع ان كادو، اذا ماسكولين. لو باطو يعني حتى هو ماسكولين حيت لو ماسكولين. سينغولي. لا فراز لا فيمينا مالو فيمينا سينغولي. مفهوم؟ يعني كنعرف انا لا ناتور، كنعرف لو جونغ اي لو نومبر. هذا كيتسمى لو جونغ يعني النوع، واش مذكر ولا مؤنث، وهذا كيتسمى لو نومبر. هذا غير باش تفهموا شويه وصافي. هاد باش نعرف لو جونغ اي لو نومبر يكفي نشوف لي زارتيكل لي ديتيرمينون اللي عندي. يعني لي ديتيرمينون، حيت بعض المرات كنلقى شي اسماء فيها اكس ولكن راه هي مفرده، وكنلقى شي اسماء فيها اس وهي مفرده. صافي. ندوزو دابا للكونجيغيزون. نشوفوا لا بروميير كيسيون. conjugue les verbes au présent de l'indicatif. conjugue يعني صرف الافعال، هما الافعال اللي عندك في البريزون دو l'indicatif، يعني غنصرفوه في الحاضر ديال l'indicatif، لو مود انديكاتيف. نبداو بلو فيرب être.
ولا حنا غنسميو لو فيرب اتر وفي بلاصتو كيتسمى اوكسيليير اتر، يعني ملي كيكون في الباسي كومبوزي. هذيك ان شاء الله دابا نشرحها لكم. نبداو ب اتر. جو سوي، يعني خص اتر، خص اي تلميذ في الابتدائي كيقرا اللغه الفرنسيه خصو يكون حافظو، لان كنستعملو كما قلت لكم غنستعملو في الباسي كومبوزي، غنستعملو بزاف ديال لي طون. جو سوي هنا ال اي، tu y es, vous êtes. Ça fait être sous حافظو، être ou avoir. J'ai, ai, elle a. Tu as, vous avez. Danser. Danser, c'est un verbe du premier groupe. C'est un verbe du premier groupe. كنحدد اش من جروب هذا. premier groupe حيت عنده ER. يعني كنحيد له هاد ER وكنزيد له لي terminaisons. Les terminaisons, je danse. Je danse. يعني ها دو راديكال وكنزيد ليه E. خصكم تحفظوا لي terminaisons ديال البروميي جروب. Elle danse. يعني كيشبه جو. Tu danses. هنا كاين الفرق، يعني خصهم يتحفظوا. ES. Veut danser. EZ. يعني خصهم يتحفظوا هاد لي terminaisons، خصهم يتحفظوا. يعني نكتبهم لكم هنا. مع جو كتكون E، مع tu ES، مع elle و il E، مع nous كتكون ONS، مع vous كتكون OZ، ومع elle pluriel كتكون ENT. نفس الشيء parler، كنحيد غير ديك ER، هاهي كنحيدها باغ، كنخليها بحال هكا، هذا كيتسمى لو راديكال، كتسمى لو راديكال. ندير لون اخر باش تجي تفهم. لو راديكال، لو راديكال غتجي هنا E. Elle, je parle. Elle، كندير لو راديكال كنحيد ER ونزيد E. Tu parles، كنحيد ER كنخلي لو راديكال كيتسمى لو راديكال هذا. يعني جميع لي فيرب ديال البروميي جروب اللي عندهم ER من غير الي، على الي بانها ماشي فيرب دو بروميي جروب. هذاك ديال التروازيام جروب كنزيد ES. Vous parlez. Parler كنزيد EZ. دابا غنجي عاوتاني aimer. هذا aimer سي ان فيرب دو بروميي جروب، حتى هو كنحيد ليه غير ER وكنزيد لي تيرمينيزون. ها لو راديكال مع جو نزيد E. ها لو راديكال M ونزيد E. لو راديكال ونزيد ES. لو راديكال عاوتاني. يعني اي فيرب ديال بروميي جروب يحطوا لك تبعتي هاد الطريقه غادي يجيك ساهل كيما بغا يكون. كندير لو راديكال يعني كنحيد هاد ER وكنزيد لي تيرمينيزون اللي كتبت لك انا هنا. مونجي. مونجي رد البال غير في نو، يعني خصني نزيد لها EONS. هنا عندي جو مونج كنحيد ER هيا وكنزيد E. عاوتاني سمون ونزيد E. Tu manges غنزيد ES. Vous mangez غنزيد هنا غنزيد EZ. EZ. ورد البال قلت لك غير في نو غتزيد EONS. مفهوم؟ غندوزو دابا لا دوزيام كيستيون. عندنا conjugue les verbes au présent de l'indicatif، يعني غنصرف هاد لي فيرب لي اونتر بارونتيز في لو بريزون. هنا المشكل اللي ممكن يوقع للتلاميذ واللي كيوقع ليهم فعلا من خلال التجربه، بان ما كيحددش اش من
اش من pronom personnel sujet، يعني واش je ولا tu ولا elle ولا il ولا nous ولا vous ولا elle ولا il. ملي كيكون عندي ان نون لا ماريي، اون فوا تشوف لا ماريي، تشوف لا ميزون، تشوف ليكول، تشوف لا ميتريس، اعرفها بانها ال. اون فوا تشوف لي زونفون، لي فيلو، لي زيكول، لي ميتريس، لي ميتر، اعرفها il ولا ال. يعني المهم انت اللي كيهمك هو اش من تيرمينيزون غادي دير، واش غادي دير او، دابا حنا كندويو على ديال بروميي جروب، ولا او اس ولا او ولا او ان اس ولا او زد ولا او ان تي. صافي هنا عندي ال، تقدر تكون ال ومع بحال قلنا لو غارسون غنقولوا il. دابا لا ماريي اشنو دونس، كما قلت لكم كناخذوا لو فيرب، هنا عندي سي ان فيرب دو بروميي جروب حيت عنده او ار، كناخذوا كندير ليه الغاديكال ديالو، غاديكال بحال هكا دونس كنحيد ليه او ار، وكنشوف التيرمينيزون اللي غتجي معاه. مادام عندي هذا ال اذا كنزيد ليه او ال دونس. دابا غنجي افوار، كما قلت لكم افوار خاصك تكون حافظو، اي تلميذ في المدرسه خاصو يحفظو حيت كنستعملوه، غنبقاو نستعملوه طول حياتنا. تو يا هذا خاصو يتحفظ، هذا خاصو يتحفظ. هنا عندي اتر، vous êtes. عندي هنا لي زونفون قلنا il. غندير عاوتاني نكتب لو غاديكال يوتي لي، هاي لو غاديكال حيت او ار، حيت او ار، وغنزيد هنا عندي il، اذا غنزيد هنا او ان تي، غنزيد لو غنزيد لي تيرمينيزون او ان تي. هاد المسائل خاصكم تضبطوهم حيت غيبقاو تابعينكم في جميع المستويات الدراسيه القادمه ان شاء الله. دابا سالينا الكونجيغيزون، نتمنى تكونوا فهمتوه، ولا كان شي سؤال ولا استفسار حطوه في لي كومونتير. دابا غنشوفوا لورتوغراف. لورتوغراف هنا في لورتوغراف غنشوفوا اونتور سو كي كونفيان، يعني احيط بخط ما يناسب. هنا هاد الدرس هذا كيتسمى الدرس ديال لي زوموفون ولا لي زومونيم، يعني هما الكلمات اللي كيتنطقوا بنفس النطق ولكن كيتكتبوا بكتابه مختلفه، بحال كما شفنا ا و ا، وكاين واحد عاوتاني كاين اي و اي. هادو كيتسماو لي زوموفون ولا لي زومونيم، كيتنطقوا بنفس النطق ولكن كيتكتبوا كتابه مختلفه وعندهم ادوار مختلفه. هاد ا كتسمى بريبوزيسيون. جو في à la maison، يعني غنمشي لا ميزون. je viens à 4 heures. a هذا c'est le verbe avoir، elle a، il a. ولا حولتو لامبارفي كيولي il avait ولا il avait. هذا لا وكنحول هذا بريبوزيسيون ما كيتبدلش، هذا لا كيتبدل، لا تحول في شي زمن واحد اخر. يعني هذا فعل وهذا بريبوزيسيون، يعني بريبوزيسيون بحال ساذهب الى، هذا بحال الى. هنا اي و بالعربيه هي و، وهذا اي هذا اتر، اتر هذا اتر لو فيرب اتر. et و je mange la pomme et مثلا لي بانان. هنا اي غنقولوا حميد اي heureux، هذا فيرب، يعني كنقولوا حنا فيرب فعل، وملي كنحولوا لامبارفي كيولي ايتي. نبداو هنا ال باش نختار هذا ولا هذا. هذا فاعل، الفاعل شنو خاصو؟ ديما خاصو الفعل، خاصو الفعل هو هذا. غندور لكم على الجواب الصحيح بالاحمر، خاصو الفعل. اذا هذا elle a mangé. هنا une pomme، هنا une pomme اسم، وهنا une banane اسم واحد اخر. une pomme يعني خص ندير و، يعني اكلت تفاحة وموزة. une banane
هنا عندي لا روب دو ما سور. هنا لا روب دو ما سور هذا كامل كيتسمى سيجو، من بعد غتقراو لو كور نومينال سيجو دابا نشرح لكم ان شاء الله. لا روب دو ما سور مالها اي بيل، هذه ادجيكتيف كتكون ديما قبل منها اي. La robe de ma sœur est rouge, la robe de ma sœur est bleue, la robe de ma sœur est jolie, la robe de ma sœur est chère. ديما غتكون اي اتر. هنا il a عندي الفاعل وعندي الفعل. il a mal يعني يحس بالالم ولا عنده الم. فين؟ à la gorge. غتشوف لا غتشوف لا تبعها عرف لا، هذه préposition. La préposition. نشوفوا هنا écrit sinon au pluriel. هنا اكتب هاد الاسماء في الجمع. كنشوف هنا عندي une c'est un article indéfini. une الجمع ديالها هي دي. في كنكتب في وكنزيد لها علامة الجمع اللي هي اس. عندي لا الجمع ديالها هي لي، يعني لي زارتيكل ديفيني لا كتولي لي. ندير عاوتاني لا فوار، نزيد او ونزيد ليها علامة الجمع اللي هي اس. رد البال. عندي ان صالون، ان الجمع ديالو هو دي. صالون ونزيد علامة الجمع اللي هي اس ضروري. لي ستيلو ونزيد علامة الجمع اس لي ستيلو. ان كادو، ان كتولي دي. وهنا رد البال كادو ما غنزيد ليهاش اس، غنزيد ليها اكس. غنعمل لكم بالمغاير باش ما حيت بزاف ديال الكلام كيغلطوا فيها. اكس دي كادو. واصلا هاد الكلمه هذه راه تذكرت في الفرض، يعني الواحد يخدم غير شويه الذكاء راه غيلقاها تذكرت في اسئله اخرين، يعني غير غنقولها. هنا ان بنو تولي دي بنو بحال بلو. غنزيد لها غير اس حيت كاين واحد القاعده هنا. ان دي نكتب ليفر ونزيد علامة الجمع. هنا عندي او علامة الجمع هي اس. اون دي نكتب طورتو ونزيد علامة الجمع اس. مفهوم؟ بالنسبة لهنا الديكتي، الأستاذ هو اللي غيعمل لكم الديكتي، يعني غيتكلم غير غترد دابا غيتكلم على وغيتكلم على اي وغيتكلم على البلوريال. يعني نردو البال غير لي سين دو بلوريال و لي زوموفون و اي. دابا ندوزو لا برودكسيون دو ليكري. هنا فين كنبقاو تلامد بزاف ديال الصعوبات، ولكن المهم على العموم في الاسئله ديال البرودكسيون ايكري غالبا كيكون واحد السؤال اللي هو رتب الكلمات اللي تكون جمله، وكيكون واحد السؤال واحد اخر في هذا المستوى بالضبط كيكون كلاس لي فراز دون لوردر بور فورمي ان تكست، يعني كيعطي واحد جمل مبعثره وانت كترتبها باش تعطي واحد لو تكست. دابا هنا غومي لي مو اون اوردر، يعني ضع الكلمات التاليه بالترتيب باش تكون اون فراز. القاعده الاولى كنقلب على لو مو، الكلمه اللي باديه بماجيسكول هي دون، كنسبقها هي الاولى. الكلمه اللي باديه بماجيسكول كنسبقها هي الاولى، وكنشوف الكلمه اللي فيها علامه، يعني علامه ترقيم، يعني سواء تكون نقطه ولا علامه استفهام ولا علامه تعجب، هذيك كنخليها هي الاخرى بحال هذه فيها النقطه، هذه صافي كنعرف هي اخر كلمه. دابا نبداو. بقى عندي دون إليا لا فيل اوتيل دو نومبرو. دابا عرفت هذه هي الاولى وعرفت هذه هي الاخيره، بقات عندي إليا لا فيل دو نومبرو. دون ملي كتشوف دون خاصني ديما يكون تبعها واحد الاسم ديال مكان. دون فين هو المكان اللي عندي هنا؟ هو لا فيل بوحدو، دون لا فيل. اذا ها انا وجاوبت
دون يعني غير شويه الذكاء. دون لا فيل شنو دون لا فيل إليا، دابا هاد الفعل إليا عرفت انا هذا هو الاخر. اذا قال لي غو دو نومبرو يعني في المدينه، في المدينه كاين بزاف ديال نومبرو زوتيل، بزاف ديال الفنادق. نجيو عاوتاني هنا كيما القاعده اللي طبقناها قبيله، كنشوفوا ديما لو نون كي كومونس باغ اون ماجيسكول. عندي لا سيريموني، هنا حيدت عليا لا سيريموني. نشوفوا الكلمه اللي عندها علامه ديال الترقيم، هذه عندها نقطه، اذا هذه هي الاخرى. يلا لا سيريموني مالها؟ لا سيريموني ديالاش؟ هاد الحفل لا سيريموني هو الحفل، لا سيريموني ديالاش؟ واش ان ايفينمون دي حنه اي سبيسيال دون لا كولتور ماروكين. لا سيريموني ديالاش كما شفنا في النص دي حنه، دي حنه مالها؟ خاصني ان فيرب اي مالو؟ est un événement حدث est un événement événement مالو spécial dans ما كفاتناش الورقة مع هاد الفتح شوية كبير. dans نكمل لكم هنا dans la culture marocaine، يعني حفل الحنة هو حدث مميز في الثقافة المغربية. ونعمل لو بوين فهم. دابا غندوزو كلاس لي فراز، يعني رتب الجمل دون لوردر بترتيب، يعني رتب الجمل باش تكون نص، باش تكون نص. انا ما طلبش منك تكتبو، يعني غير تعطي غير الارقام ديال هاد الجمل هادو. كما قلت لكم ديما هنا عندي جوج اللي فيهم ماجيسكول، غير هادي باديه، هادي باديه ماجيسكول هي بوين، وباديه بواحد الزمان بواحد الوقت. هنا عندي باش غادي نحدد شكون الاولى شكون الثانيه، غنشوف هنا عندي دابور، هادي دابور ديما كتكون هي الاولى. دابور شنو كتبعها؟ كتبعها اونسويت كتبعها بويش كتبع هذه اونفان كتبقى هي الاخرى، كتبع ابري، من بعد ابري كتبع اونفان، هذه هي اخر وحده. اذا باش غنبدا انا غنبدا بهذه ايير جي مونجي دون ان ريستورون، يعني البارح كلت في واحد المطعم، هذه هي الاولى. غتبعها جي دابور بري ان ابيريتيف، من بعدها كتبعها اونسويت هي ثلاثه كتبعها بوي ربعه، بوي دي بولي، من بعد ربعة كتبعها ابري اي اونفان خمسة. J'ai mangé dans un restaurant. J'ai d'abord pris un apéritif. D'abord قلنا d'abord اش كتبع ensuite une salade puis du poulet après un café enfin un dessert. يعني واحد السيد مشى لواحد الريستورون، خدا في الاول واحد المقبله، من بعد خدا اون سالاد، يعني عارفين سالاد، من بعد خدا الدجاج، ابري خدا واحد القهوه، وفي الاخير خدا ان ديسير. بصحتو. ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد الامتحان وتدربتوا شويه. اللي عنده شي سؤال يحطوه في لي كومونتير، ولا ممكن الاستاذ يحط لكم بحال هذا الامتحان هذا، ممكن التلاميذ يلقاو هذا الامتحان نفسه حطوا لهم الاستاذ. كنتمنى لكم التوفيق، وكما قلت لكم كان شي استفسار مرحبا بكم، ومازال ان شاء الله غادي نزيدوا امتحانات اخرى استعدادا للفروض ديال الدوره الثانيه ان شاء الله. بالتوفيق.